بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناتكم ركون طبيعتي بالدرجة. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو تاني حصة من موديل لا كونطابيلتي جينيرال كونسيبت دو باز. غادي نشوفو بإذن الله بعد ما شفنا الحصة اللي فاتت مفهوم شنو هي كونطابيلتي جينيرال، مفهوم ديال لونتربريز. غادي نحاولو نفهمو اليوم شنو هو لو بيلون. غنحاولو نعرفو لاش يصلح لو بيلون، ديفينيسيون ديالو و لي كونتوني ديالو شنو هما، ونشوفو شنو هما، او نفهمو المحتوى ديال هاد البيلون ولاش يصلح بالنسبه للونتربريز وعلاش ديرو. اذا نبداو على بركه الله. اول حاجه غنشوفو هي لا ديفينيسيون دو بيلون. Le bilan est un état représentatif de la situation patrimoniale de l'entreprise à une date donnée décrivant. إذن لو بيلون هو واحد الطابلو تديرو الشركة في الآخر ديال كل عام. هاد البيلون تيجمع لينا كاع لي دوني فينونسي اللي عندهم علاقة بالشركة، بحيث أنه تجمع ليا تعطيني السيتياسيون العامة ديال لونتربريز، بحيث أن تيوريني كل فلوس أو كل درهم منين جا وفين مشى. مثلا أنا جبت واحد كابيتال راس المال، جبت 10,000 درهم، شريت بيه 5,000 درهم لوكال مثلا، و5,000 درهم حطيتها في البنك. اذا فهو تيبين ليا او تعطيني السيتوياسيون العامه ديال الشركه، السيتوياسيون العامه او نيفو فينونسي، او نيفو ديال الفلوس، اي الفلوس فين جاو وفين غاديين، فين تصرفوا. اذا عندنا البيلون تتقاسم الى قسمين. اول حاجه هي الباسيف. باسيف دي زوريجين دي كابيتال اوتيليزي. اذا الباسيف تنحطو فيه دائما تيكون في بارتي ادغوات او في الجهه اليمنى، تنحطو فيه مصدر ديال الفلوس. اي فلوس تخسرت على الشركه خصنا نعرفو المصدر ديالها، اما واخدينها مثلا جايبينها كابيتال، اي جايبها مولش جايبها من جيبو، او واخدين اندات من هاد الفورنيسور، مثلا واخدين السلعه واخدين اكريدي، او واخدين ان اوبخان من لا بنك، مسلفين من لا بنك. اي حاجه او اي درهم دخلات لونتربريز خصنا نعرفو منين جاتنا. هذا هي الباسيف، اي لو ريسورس، لي ريسورس تنقولوا لهم لي ريسورس دارجون، المصدر ديال الفلوس، منين جاونا هاد الفلوس. كما قلت لكم، واش جايبينهم من الكابيتال اي من جيب تاع مولشي، او جايبينهم مثلا من لا بنك، او جايبينهم من الفورنيسور اكريدي واخدينهم بالكريدي. تاني حاجه او تاني بارتي كي تكون اغوش هي لاكتيف. اذا لاكتيف تنديرو فيه لومبلوا دي سي ريسورس، فين صرفنا هاد الفلوس. مثلا كيف ما قلت قبيله، انا واخد 10,000 درهم جايبها كابيتال، اي جايبها من جيبي، شديت 5,000 درهم حطيتها في اللوكال، و5,000 درهم حطيتها في لابونك، اي انني صرفت هذيك 10 الكابيتال، صرفتو منه 5,000 درهم حطيتها في الكابيتال شريت بيها، و5,000 درهم حطيتها في لابونك. اي ان لاكتيف تيمثل ليا فين تصرفات هذوك الفلوس اللي جاتنا من الغسوخ، هذيك الفلوس اللي جاتنا من الباسيف فين تصرفات، فين مشات. واش شرينا بها الماتيريال، شرينا بها مثلا ترونسبور، شرينا بها البيسيات، شرينا بها اللوكال، او شرينا بها المارشانديز، او مثلا حطيناها في لابونك او حطيناها في لاكيس. اي فين حطينا او فين صرفنا هذوك الفلوس. هذه هي الباسيف وهذا هو لاكتيف. اي باسيف تيمثل لوريجين دي كابيتون، ولاكتيف تيعطيني لومبلوا دي سي ريسورس. اذا لومبلوا هو لاكتيف، اي لومبلوا هي فين صرفنا الفلوس. الغسوس وهي الباسيف، اي غسوس المصدر ديال هذوك الفلوس. عندنا واحد ليكزومبل هنايا، لو 7/7 2017 Monsieur Kamal crée une entreprise. On apporte 150,000 dirhams. Dispose à la بمسيو. إذا هنا شنشوفو هنايا، عندنا حالة الأولى إن ميسيو كمال كريا واحد الشركة بواحد الكابيتال
ديال 150,000 درهم. اي هنا هاد الكابيتال هو جايبو من جيبو، ما قالوش لنا انه تسلف من لا بنك، او قالوا لنا انه خد واحد الكريدي من عند مثلا الفورنيسور، او خد السلعه من الفورنيسور. لا، هنا قالنا انه جاب الفلوس من جيبو، اي انها الكابيتال. اش دار بيها؟ ماشي مشى شرا بها شي حاجه، شدها كلها وحطها في بي ام سي او، اي حطها في البنكه. اذا l'analyse de cette opération se fait de la façon suivante. L'apport Monsieur Kamal constitue le capital. Il exprime l'origine de fonds, c'est une ressource. إذا الفلوس اللي جاب Monsieur Kamal تسمى لو كابيتال، لأنه جابهم من جيبو، من فلوس ديالو الخاصة، هزهم فلوسو هادوك شو بغا يكري بيهم واحد الشركة. إذا جابهم وصيب بهم وتسماو ان ressource. Le dépôt de cette somme en banque constitue des fonds. C'est un emploi. إذا اش دار بهاد الفلوس؟ أن شد هاد الفلوس وحطهم في لا بنك. إذا فهو l'emploi de ces ressources هي أنه حطهم ديبوزي أو ديبو سيغ لا بنك، أنه حطهم في البنكة. هذه هي لومبلوا. إذا ديما تنسمعو لومبلوا تنشوفو فين تصرفو الفلوس. ملي تنسمعو الغسورس تنفكرو منين جاي الفلوس، واش جايبينو من الكابيتال، جايبينو كريدي من الفورنيسور، جايبينو اوبخا من لا بنك. هذا باش يمكنكم تفرقوا ما بين الباسيف و لاكتيف. احنا مازال غادي نوريكم كيفاش تفرقوا بيناتهم، او انكم باش تميزوا بين الغسورس و لومبلوا. دائما الغسورس هو منين تنجيبوا الفلوس، منين تنجيبوا لارجون، اي لومبلوا فين تنصرفوا هذوك الفلوس، فين تنحطوهم. اذا ما غادي نديروا البيلون تكون دائما قلنا فيه لاكتيف وفيه الباسيف، وهنا لي مونطو. اذا عندنا في الباسيف قلنا هي الكابيتال، غنحطو الكابيتال وغادي نحطو ب 150,000 درهم. فين صرفناها او فين حطينا الفلوس؟ حطيناها في لاكتيف، اي ان حطيناها في لا بنك 150,000 درهم. ها هي. اذا واحد الرومارك غادي نقولها لكم، ان دائما في البيلون خاص يخرج ليا توتال اكتيف يساوي توتال باسيف. او نقول لكم علاش. ناخذ مثال اللي قلت لكم قبيله تاع 10,000 درهم. انا هذيك 10,000 درهم شديتها مثلا وخرجت بها 5,000 درهم خرجت بها اللوكال، و 3,000 درهم حطيتها في لا بنك، و 20,000 درهم ما عرفت ما كتبتهاش في البيلون، اي انني ما عرفتهاش فين مشات. هنا ما عنديش واحد ليكيليبر، اي انني ما جوستيفيت او ما برهنتش او ما عطيتش واحد مبرر، او ما عطيتش واحد الدليل فين مشاو لي هذوك الفلوس، هذاك 2000 درهم فين مشات. اذا لذلك خاص دائما باش تعرفوا ان البيلون ديالكم صحيح، ان التمرين اللي تخرجوا صحيح، هذاك البيلون صحيح اللي درتو، خاص توتال اكتيف يخرج يساوي توتال باسيف، اي لومبلوا تساوي الغسورس. هاد الغومارك اللي قلت لكم دابا نقراو دابا. لو بيلون اي اوبليغاسيون équilibrée de ce les ressources se sont totalement employées، اي جميع هادوك الغسورس خاصهم يبانوا لنا فين مشاو، اي يكون équilibre ما بين الاكتيف والباسيف. l'origine de fonds des ressources sont inscrites au passif alors que l'utilisation l'emploi sont enregistrés à l'actif. اذا المصدر ديال هذوك الفلوس تيتقيدوا دائما او تيتحطوا في الباسيف. اذا لوتيليزاسيون اي ان باش خدمنا بهذاك الفلوس خدمنا بهم هي لي زومبلوا سون انغوجيستري تيدخلوا في لاكتيف. هذا هو الفرق بين لاكتيف والباسيف. لاكتيف او الباسيف تنديروا فيه لوريجين دارجون،
منين جايبين هذاك لو فون، منين جايبين داك الفلوس تنحطهم في لو باسيف. لاكتيف تنحطو فيه لوتيليزاسيون ديال هذاك لو فون، هذاك الفلوس فين صرفناهم، اش درنا بهم. ودائما كما قلت لكم خصو يخرج يكون ليكيليبر، واش ناكد على كلمه ليكيليبر ضروريه ما بين لاكتيف والباسيف، حيت لما كانش عندي ليكيليبر اذا فالبيلون ديالي خطا. ليكزامبل ناخذ واحد ليكزامبل ثاني. Le 1/4/2017, Monsieur Saïd crée une entreprise. Il décide de lui à effectuer une somme de 50 000 dirhams qu'il dispose au compte bancaire de l'entreprise. Un mobilier de bureau d'une valeur de 10 000 dirhams, un local estimé de 200 000 dirhams. إذن هنا Monsieur Saïd عفوا كريا واحد l'entreprise وجاب معاه الفلوس، أي أن il décide de lui effectuer une somme de 50 000 dirhams، أي أنه جاب معاه الفلوس، الكابيتال ديالو هو جابو معاه هو 50,000 درهم جابو من جيبو، وجاب معاه كذلك موبيلي دو بيرو جابهم لي بواحد الفالور ديال 10,000 درهم، ودار واحد اللوكال قدرو بأنه داير 200,000 درهم. أي أن هنا ميسو سعيد ماشي مشى لابونك وتسلف من عندها، ماشي مشى عند فورنيسور وخد عندو شي حاجة، لا، كل شي جايبو من فلوسه، هما من ملكو، الفلوس جابو من جيبو، الموبيلي دو بيرو حتى هما عندو ديالو وعندو اللوكال ديالو. أي أن هنا مي غادي نشوفو غنقولو شحال الكابيتال، ماشي هو 50,000 درهم اللي جابهم اللي حطهم في لابوك، لا، الكابيتال هو التوتال ديال هاد ثلاث الحاجات، اي هو 50,000 درهم زائد 10,000 درهم زائد 200,000 درهم، هذا كله هو الكابيتال. اذا فالو كابيتال دائما خاصو يكون بروبر، اي خاصو يكون جاي من كيف تنقولوا جاي من جيب تاع مول الشركه، جاي من جيبو، ماشي مسلفو او شي حاجه، هذا هو الكابيتال. اذا ما غادي نشوفوا لو بيلون غادي نلقاو ان السيد جايب او مسيو سعيد جايب 50,000 درهم حطها في لابونكا، هي جايب 200,000 درهم تاع اللوكال هو، وجايب 10,000 درهم تاع موبيلي دو بيرو ها هي. اذا التوتال ديال هادشي كامل هي 26,000 درهم، وقلنا حنا خاصنا لاكتيف تساوي الباسيف. اذا غنمشيو للباسيف وغنحطو الكابيتال ب 260,000 درهم، اي ان التوتال ديال لاكتيف هو الكابيتال 260,000 درهم. اذا دابا من فهمنا شنو هو لو بيلون ولا شي صلاح، غنشوفو لي نوسيون اي de l'emploi et des ressources. Notion de ressources. Ce sont les possibilités financières dont dispose création d'entreprise pour financer elle-même. إذن كيف ما قلنا قبيلة الريسورس هما مصدر تاع الفلوس، يمكن ليهم يكون مصدر interne ou externe، بحيث le ressource de financement interne بحال الكابيتال بروبر، اي انه الفلوس تيجيونا من داخل الشركه او من الجيب ديال المرشي، من الجيب ديال الباترون، هو تيحط واحد الكابيتال، هذاك تنسميوه ressource de financement interne يعني داخلي. ressource عندنا ثاني حاجه ressource de financement externe l'emprunt ou dette، اي انه تيمشي الباترون تيمشي عند لا بنك وتياخد عندها واحد لومبران، تاخد عندهم في السلف، تتسلف عندها، او تمشي مثلا عند الفورنيسور تقول ليه اعطيني السلعه اكريدي. مثلا انا تنديرو الشركه، مثلا ناخدو الشركه تدير لي طابل، غنمشي عند واحد الفورنيسور تيدير العود وغادي نقول ليه سيل فو بلي اعطيني واحد السلعه تاع العود، ولكن ما نخلصكش دابا،
غناخدها بالكريدي. اذا فهذاك الشيء اللي خدنا هو واحد لو ديت. اذا الريسورس اما ناخدهم انترن اما اكسترن. انترن بحال كابيتال بروبر، اكسترن بحال لو بخا او لو ديت. نوسيون دو لومبلوا. لومبلوا قلنا هما فين خسروا داك الفلوس، اش نديرو بهاديك الفلوس اللي جبنا من الريسورس او فين حطيناهم فين صرفناهم. Ce sont les utilisations économiques de ressources. Il existe deux types d'emplois. إذا حتى هنا عندنا deux types. Des emplois durables. Terrain, matériel de transport, local, matériel de bureau, etc. L'emploi عندنا durable أي أننا ناخدو شي حاجة تتبقى لينا أو تبقى في الشركة مدة طويلة. تنشريو واحد الحاجة تبقى في الشركة مدة طويلة، أي أننا تناخدو مثلا واحد التيغان. التيغان إلا خدناه مغاديش ناخدوه ونبيعوه غد ليه، فانه خصو يضرب واحد المده عاد يمكن يتباع مثلا يضرب واحد المده فايته عام. ماتيريال ترونسبور تا خدنا واحد الكاميو، خدنا واحد الطوموبيل تا ماشي غناخد الطوموبيل غناخدها اليوم وغنبيعها واحد الشهر، لا، الطوموبيل تتخاد او كاميو تيتخاد وتتباع على واحد المده طويله اي فايته عام. او خدنا واحد اللوكال او خدنا ماتيريال ترونسبور، اي ان لومبلوا دورابل هي لومبلوا اللي ناخدو او الاشياء اللي ناخدو تبقى في الشركه مده طويله فايته عام. عندنا ثاني حاجه لي زومبلوا سيركولون. لي زومبلوا سيركولون هما لي زومبلوا او كشي تنشريو ولكن متيبقاش في لونتربريز مده طويله، انه تيتحرك او انه متيبقاش بزاف عندنا. مثلا ستوك دو مارشانديز، انه الشركه مثلا خدت واحد المارشانديز فماشي غتاخدها وغتستوكيها وتخليها واحد العام في الستوك ديالها. دوك الا خلاتها عام في الستوك ديالها ما عندها ما دير بها، غير تمشي تسد الشركه وتنوض بحالاتها. ولكن هذاك الستوك حطاتو باش تباع، اي انه غادي يبوج، غادي يكون واحد الموفمون في الستوك. اذا ف لومبلوا سيركولون هي واحد تنشريو واحد مثلا تنشريو شي حاجه تكون سيركيول، تكون تتحرك، تكون عندها موفمون، تتباع وتشرى تهز وتحط، اي انها ما تبقاش عندنا في الشركه واحد المده طويله، اي انها تكون قل من عام. هذا واش قلنا في الدوغابل، قلنا اي حاجه نشريوها تكون اكثر من عام. لومبلو سيركيول اي حاجه تنشريوها او اي حاجه نديروها قل من عام. structure de bilan. دابا غنشوفوا البيلون اش كاين وسطو بعد ما فهمنا ان الباسيف والاكتيف، بعد ما فهمنا الفرق ما بين لومبلوا اي لو ريسورس، غنفهموا شنو structure de bilan او اش كاين او الهيكله ديال هاد لو بيلون. Le code général de normalisation comptable a retenu une classification fonctionnelle pour le bilan. Celui-ci présenté en 5 grandes masses. إذن كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل هو واحد الكود في جميع القوانين المتعلقة بالكونطابيليتي. حط واحد الكلاسيفيكاسيون او واحد الترتيب عملي للبيلون وقسمو الى 5 اجزاء بهذا الشكل هذا. اي اننا تلقاو في الاكتيف عندنا اكتيف ايموبيليزي، اي حاجه تناخدوها تتبقى واحد المده فايته عام. عندنا اكتيف سيركولو اور تريزوري، اي حاجه تناخدوها تتبقى قل من عام في الشركه، خارجه على التريزوري اي خارجه على لاكيس ولا بنك، ما داخلش فيها لاكيس ولا بنك. وعندنا تريزوري اكتيف. التريزوري اكتيف تلقاو فيه جوج حوايج، تلقاو فيه لا بنك ولا كيس. فينونسمون بيرمانون اي الكابيتال اللي تيبقى عندي او تيكون تناخدو واحد مده طويله، مثلا كابيتال بروبر اللي جايب انا معايا غيبقى عندي واحد مده طويله في الشركه. واحد لومبران خدتو من لابونك، فاللابونك مغاش تسلفني في 6 شهور، لا خدت لابونك غادي نخلصها على واحد 5 سنين او 6 سنين، اي انها واحد مده طويله.
باسيف سيركيلون باس اور تريزوري. باسيركيلون هو تلقاو فيه ليدي تاع الفورنيسور مثلا اي حاجه، اي فلوس جبناهم مثلا وغادي نخلصوهم في قل من عام تنحطوه في باسيف سيركيلون. تريزوري باسيف، تريزوري باسيف تنلقاو الكريدي ديال لا بونك، ان لا بونك تستنى شي حاجه. اذا هنا ما غنمشيو للبلون كونطابل، غادي نلقاو عندنا لي كلاس. ان شاء الله في الحصه الجايه غادي ندير واحد الفيديو صغير نشرح فيه كيفاش يمكن لكم تقراو البلون كونطابل، لانك خاصكم ضروري تعرفوا كيفاش تقراو باش يمكن لكم تخدموا لا كونطابل. الا ما عرفتيش تقرا البلون كونطابل غتلقى مشكل كيفاش تقرا او كيفاش دير لو بيلون او كيفاش دير الدروج الجايين اللي غادي نشوفوا من بعد الجورنال وكونت تيماتيك وداكشي من بعد. اذا ف حنا غادي نسبقوا دابا او نعطيو واحد الفكره على لي كلاس مثلا كاين في البيلون وكاين في البلون كونطابل، والحصه الجايه ان شاء الله غنديروا كيفاش نقراو البلون كونطابل. اذا تنجيو هنا الباسيف تنلقاو عندنا هنا كلاس 1 هي الماس 1 تنلقاو فيها فينونسمون بيرمانون. تنجيو هنا كلاس 2 هي الماس 2 اكتيف ايموبيليزي تنهبطها كلاس 3 فالاكتيف سيركلون اور تريزوري. تمشي لكلاس 4 فالباسيف سيركلون اور تريزوري. وعندي هنا تريزوري اكتيف كلاس 5 وعندي تريزوري باسيف كلاس 5. الا جيت تشوف غتلقاو على شكل 5. شوفوا معايا داير بحال 5 داير، تنبداو 1 2 3 4 5. خاصكم تعرفوا او تعرفوا كل كلاس فين تتحط. اذا انا تنهضر على الباسيف والاكتيف، تنهضر على لي كلاس من 1 حتى ل 5، من 1 حتى ل 5. عندي كلاس 1 و 4 و 5 تيكونوا في الباسيف، كلاس 2 3 و 5 تيكونوا في الاكتيف. عندي 3 ماس de l'actif sont numérotés 2 3 5. أي classe 2 classe 3 classe 5. Les masses 2 أي la classe 2 regroupent les emplois de l'actif destinés à rester de façon durable. أي في classe 2 تنلقاو كاع لي زومبلوا اللي تيبقاو في الشركة مدة طويلة فايت عام، بحال ماتيريال اندستريال. اي واحد الشركه تدير لاندستري غتاخذ مثلا واحد الماشين كبيره تاع لاندستري، ماشي غير تاخذها تشريها وتحطها في الشركه وتبيعها من بعد شهر، لا غتاخذها تخدم بها مده طويله، تخدم بها 5 سنين و 6 سنين عاد تفكر انها كتبغي تبيعها او انها خسرت لا تحيدها. اذا فلازم تبقى في الشركه مده طويله. لو ماس 3 اي كلاس 3 regroupe l'ensemble des résultats de l'opération faisant partie du cycle d'exploitation stock créance client. اي ان كلاس 3 تجمع ليا تجمع ليا لاكتيف او تجمع ليا لومبلوا سيركيلون. لومبلوا يكون قلب عام، بحال مثلا ستوك ديال مارشونديز. واحد ستوك كاين في الشركه تيبقى لمده قل من عام. كريونس كليون انا تنسال واحد الكليان، الكريونس هما الشركه تسال الكليان، الشركه تسال الكليون، فما غاديش تصبر عليه يخلص على قبل مثلا على مده 3 سنين، ما يمكنش. اذا يخلصها في شهر شهرين 3 شهور او حتى 6 شهور مثلا، اي ان غير يخلصها في واحد المده قل من عام. هذا تنقولوا كريونس كليون. لا ماس 5 اي الكلاس 5 تريزوري اكتيف regroupe l'ensemble de soldes bancaires solde bancaire débiteur et la caisse. عفوا هنا هادي ديبيتور ماشي ديبيتور، ديبيتور غير خطأ في السيزي ماشي مشكل. اي لا كيس دائما كلاس 5 في لاكتيف تنلقاو فيها جوج حوايج تنلقاو فيها لا كيس اي لا بنك. Les 3 masses de passif sont numéro 1 4 5. دائما في passif تلقاو classe 1 classe 4 و classe 5. إذن la masse M1 أي classe 1 financement permanent regroupe l'ensemble des ressources d'un durant supérieur à 1 an. إذن دائما في
الفينونسمون بيرمانون او في كلاس 1 تنلقاو لي غوسورس اللي يكون عندها مده طويله في عام، بحال مثلا الكابيتال او ان لوبخان من لا بنك. لا ماس M4 او classe 4 regroupe l'ensemble des passifs résultant d'opérations faisant partie du cycle d'exploitation، اي ان تيكون فيها لي ديت اللي تيكونوا قل من عام، اي ressources ديال لو فون او ديال الفلوس اللي تيكونوا خدناهم قل من عام او تسلفناهم قل من عام تنحطوهم في كلاس 4. لا ماس M5 او classe 5 regroupe l'ensemble de soldes banco créditeurs، اي في كلاس 5 ديال الباسيف تنلقاو البنك كريديتور، اي البنكة تتسنى حنا الفلوس مسلفانو تتسنى تنلقاوها في الكونت، في الكونت كريديتور. اذا هادشي اللي كاين في البيلون. نتمنى اني كنت توفقت في الشرح ديال هاد الشابتر الثانيه. ان شاء الله في الحصه الجايه غادي نشوفوا واحد البريزونطاسيون صغيره ديال لو بيلون كيفاش نقراو ديال لو بلو كونطابل كيفاش نقراوه، اي ابخي نديرو دي زيكزيرسيس ونديرو دي زيكزامبل باش يمكن لينا نفهمو مزيان لو بيلون. حيت لو بيلون كل ما انت خدمتي بزاف لي زيكزيرسيس كل ما شتي لي كا جداد، كل ما فهمتي كيفاش تخدم او فهمتي لي ميثود كيفاش تخدم بهم لو بيلون. فهو ماشي شي حاجه صعيبه، ما تكون شويه متناول الجميع او اغلبيه تيخدموه. اي ابخي في تروازيام بارتي او نعم في كادريام بارتي غنشوفو دوزيام بارتي ديال هاد البيلون، حيت باقي مكملناش، باقي لينا الفارياسيون دو ريزولتا خصنا نشوفوها حتى هي باش نفهمو كيفاش نديتيرمينو لو ريزولتا سور لو بيلون. اذا نتمنى كيف ما قلت نكون توفقت في هاد الشرح ديال هاد الفيديو او هاد الشابتر. ما تنساوناش بتشجيعكم جيم وبارطاجي باش تعمل فائده، بارطاجي باش تعمل فائده باش اخواننا اللي باقي اللي عندهم مشكل في هاد الشابتر او اللي عندهم غيدخلوا يقراو في هاد السنه الاولى من شعبه تي اس جي او او تي سي او او الناس اللي دايرين بروميير اني تاع ليسي برونش ايكونومي يفهموا هاد الكور. ما تنساوش دائما كما قلت لكم بارطاجي ودير جيم ابوني عندنا في لاشين باش دائما يوصلكم الجديد. اللي ما فهم شي حاجه حطها ليا في الكومونتير وانا عند نجاوب ان شاء الله على اي تساؤل. مرحبا بي، لا عندوش اي تساؤل مرحبا به، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.